مكسرة بنت خبزين. وقت العشاء تعال جيب لنا خبز. قوم جيب لنا خبزات، مو شوي بعد تتعشون؟ قوم يلا عيني قبل لا يعزلون، وهسه صارت دين المغرب. ها هم خبز مكسرة بنت خبزين. وقت العشاء تعال جيب لنا خبز. خوش لقيتيها، يلا امشي اللي هسه روح يلا. كل شيء تجيب لنا مثل ما قلت لك، بس خبزات، يلا بس لا تتاخر. ماشي ماشي افتهمت، والله افتهمت، بس خبزات بس خبزات، افتهمت؟ عيدها 1000 مرة. تعاي ويني شفت وحدة يم المحل هيك فاتت بعيني، شعرها اصفر وعيونها خضر، بس انا شنو ما باعت عليها ولا اعطيتها مجال ابدا. صحيح واضح اصلا انه انت اصلا ما اعطيت مجال الها، كلش واضح. صحيح ابد. شفت جبت لك هذا number 1 حبشكلات، وجبت لك مي بارد يخبط. زين وانا على شنو وصيتك بالله؟ شو جايب لي؟